أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ثم الحمد لله. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، أيها الإخوة الأحبة الأكارم، طلبة العلم الأفاضل، ها نحن نعود بحضراتكم إلى مجلس آخر من المجالس السنية في شرح نظم الشاطبية. وكنا قد توقفنا في جلستنا الماضية عندما تعلق بأحكام الإدغام الكبير، وبينا جملة الأصول والقواعد الحاكمة على هذا الباب عند الإمام السوسي رحمة الله تعالى عليه. بعده مباشرة أردف الإمام الشاطبي رحمة الله تعالى عليه بابا آخر يتعلق أيضا بأحكام الإدغام الكبير، ولكنه ترجم له فقال: باب إدغام الحرفين المتقاربين في كلمة وفي كلمتين. وكأنه تحدث في الباب الذي قبله عن إدغام المتماثلين وما تعلق به من القواعد، ثم بعد ذلك مباشرة سيشرع في هذا الباب بإذن الله عز وجل ويبين أحكام الحروف المتقاربة، أي كل حرف تقارب مخرجه مع حرف آخر، والمواضع التي قرأ فيها الإمام السوسي رحمة الله تعالى عليه بالإدغام في هذا المقام. بدأ بأول مسألة، وهي مسألة الإدغام الكبير بين الحرفين المتقاربين في كلمة واحدة، فقال: وإن كلمة حرفان فيها تقاربا فإدغامه للقاف في الكاف مجتلى. يعني ما تعلق بالإدغام في كلمة واحدة بين الحرفين المتقاربين خصه الإمام واختص به الإمام السوسي بين حرفين اثنين، وهو إدغام حرف القاف في حرف الكاف مجتلى، وكأنه جلي ظاهر بين أشهر من أن يؤصل له عند الإمام في هذا المقام. ولكن مطلقا لا، بل لابد من شروط وضوابط أشار إليها بقوله: وهذا إذا ما قبله متحرك مبين وبعد الكاف ميم تخللا. أي نعم، إذن هنا يشير إلى أن إدغام القاف في الكاف في كلمة واحدة عند الإمام السوسي رحمة الله تعالى عليه لا بد فيه من شرطين اثنين. الشرط الأول أن يكون ما قبل حرف القاف متحركا، والشرط الثاني أن يكون الحرف الذي بعد الكاف هو ميم الجمع. فإذا تحقق الشرطان معا صح لنا الإدغام والحمد لله بإدغام القاف في الكاف مباشرة. أما إذا اختل أحد هذين الشرطين فلا مقام للإدغام في هذا. ثم جاء في البيت الثالث ليضرب لنا الأمثال من حيث الجانب الصحيح من الإدغام ومن حيث الجانب الذي لا يصح من الإدغام، فقال: كيرزقكم واثقكم وخلقكم وميثاقكم أظهر ونرزقك انجلا. أيوة، إذن ها هنا يشير إلى بعض الأمثلة التي تحققت فيها شروط الإدغام، أن يكون ما قبل القاف متحركة كيخلقكم أو خلقكم ويرزقكم وواثقكم. إذن هذه كلها من المواضع التي نقرأ فيها بإدغام القاف في الكاف، يرزقكم هكذا بإدغام القاف في الكاف مع عدم بقاء صفة الاستعلاء في هذا المقام، كذلك واثقكم هكذا، ثم خلقكم نقرأ بالإدغام في هذا المقام لأن ما قبل القاف متحرك وما بعد الكاف ميم جمع. إذا اختل أحد هذين الشرطين كمثل ميثاقكم، إذا لاحظوا ما قبل الكاف ما هو حرف ساكن، وبالتالي لا يصح لنا، وإنما يقرأها بالإظهار وجها واحدا في هذا المقام. أظهر، وكذلك كلمة نرزقك انجلا، يعني الأمر واضح بين، لأنه وإن كان ما قبل القاف متحرك في كلمة نرزقكم أو نرزقك إلا أن ما بعدها ليس بميم، وبالتالي فلا يصح لنا في هذا المقام. إذا نقول بأن الإدغام أو إدغام المتقاربين في كلمة واحدة عند الإمام السوسي إنما يتعلق بحرفي القاف والكاف، بشرط أن يكون ما قبل القاف حرف متحرك وما بعد الكاف ميم جمع. بعدها أشار إلى مسألة مهمة تعتبر ككلمة خاصة. هذه الكلمة الخاصة تلحق
بالأصل العام عند الإمام السوسي رحمة الله تعالى عليه، وهي التي أشار إليها في قوله: وإدغام ذي التحريم طلقكن قل أحق وبالتأنيث والجمع أثقلا. كلمة طلقكن في سورة التحريم لو نظرنا إلى ما قبل الكاف ما قبلها مفتوح، ولكن ما بعد الكاف هي نون التأنيث المشددة. إذن ها هنا قال: إدغام ذي التحريم طلقكن قل، معناه قل به، قل بالإدغام أي إدغام القاف في الكاف، أحق يعني من باب أولى وأولى لاجتماع جملة من العلل، أولها التأنيث والجمع في هذا المقام. وإذا تحقق التأنيث والجمع كان أثقل وأثقل من وجود الميم في حد ذاتها، لذلك نقرأ بالإدغام أي إدغام القاف في الكاف رغم عدم وجود الميم لجملة أمور. أولا أن النون المشددة متحركة والميم ساكنة، ثم تلك النون مشددة والميم ليست بمشددة بل مخففة، ثم تلك النون تدل على التأنيث والميم تدل على التذكير، فتلك هذه العوامل أولوية إدغام القاف في الكاف في هذا المقام، على أن أهل الأداء قد نقلوا للإمام السوسي في هذا الموضع بالذات، قد نقلوا له الوجهين، يعني يقرؤون بماذا؟ يقرؤون بالوجهين، بالإظهار وبالإدغام، فتنبه يرحمني الله وإياك. ولكن هنا تنبيه الإمام الشاطبي لهذا الموضع هو من باب إلحاق هذه الكلمة بما سبقها رغم تخلف شرط ميم الجمع الذي نص عليه الإمام رحمة الله تعالى عليه. بعدها مباشرة ينتقل بنا الإمام الشاطبي إلى الإدغام الكبير المتعلق بالحرفين، إلى الإدغام الكبير المتعلق بالحرفين المتقاربين في كلمتين اثنتين، فقال: ومهما يكون كلمتين فمدغم أوائل كلم البيت بعد على الولا. تنبه، يعني هنا سيشير إلى حوالي 16 حرف. هذه الحروف أشار إليها في بداية كل كلمة من هذا البيت: شفا أي الشين، لم أي الميم، طذق أي التاء، نفسا أي النون، بها أي الباء، رم أي الراء، دواء أي الدال، ضن أي الضاد، ثوى أي الثاء، كان أي الكاف، ذا أي الذال، حسن أي الحاء، ثم سأ أي السين، ثم الميم بعد ذلك، منه قد جلا أي القاف، ثم الجيم في هذا المقام. إذن كم صار عندنا من حرف؟ 16 حرف. هذه الحروف يدغم الإمام السوسي إذا وجدت في أول الكلمة. طبعا عندما نتحدث عن الإدغام في كلمتين لا بد من تحقق الصورة التالية، ما هي؟ أن يكون الحرف الأول الذي سيدغم هو في آخر الكلمة الأولى، والحرف المدغم فيه في بداية الكلمة الثانية. إذن الحروف التي نص عليها أين ستكون؟ تكون هي الأولى، يعني في آخر الكلمة الأولى. إذا وجد أحد هذه الحروف 16 فإن الإمام السوسي رحمة الله تعالى عليه يقرأ فيها بالإدغام في هذا المقام، ولكن بشروط. ما هي هذه الشروط؟ أشار إليها بقوله: إذا لم ينون أو يكن تا مخاطب وما ليس مجزوما ولا متثقلا. إذن دائما هذه الشروط المشهورة، إذا لم يكن تا مخبر أو مخاطب، هذه ذكرناها في باب الإدغام الكبير، نفسها أعادها الإمام الشاطبي رحمة الله تعالى عليه، وأشار إلى أن موانع الإدغام كما ذكرناها وترجمنا لها بهذه المسألة موانع الإدغام، كذلك هنا هذه تعتبر موانع للإدغام. إذا كان الحرف الأول منونا كمثل مثلا في ظلمات 3 لا يمكن إدغام التاء في الثاء، رغم أن التاء تدغم في الثاء، ولكن ما دامت قد جاءت منونة ها هنا فلا إدغام فيها. كذلك المانع الثاني من الموانع تاء المخاطب، أي أنت فلبثت سنين، فلبثت سنين، خلقت طينة. إذن هذه كلها المفروض أنها تدغم، ولكن لما كانت تدل على مخاطب في مقام عامل الفعل في حد ذاته لا يمكن الإدغام مراعاة لعوامل البناء الكلمي أو البناء الإعرابي في الجملة العربية كما ذكرنا في شرح باب الإدغام الكبير. ثم المانع الثالث مجزوما ولم يؤت سعة من المال، وليس في القرآن غيره في هذا المقام، كذلك لا وجد للإدغام، لأن من شروط صحة الإدغام أن يكون الحرف الذي سيدغم متحرك في هذا المقام. ثم بعد ذلك
المانع الثالث أو الرابع هو التشديد، مثقل بمعنى المثقل أو مثقلة، يشير إلى أن لا يكون الحرف الأول الذي سيدغم من الحروف 16 مشددا أشد ذكرى. إذا الدال تدغم في الذال في هذا المقام، ولكن ما دامت قد وردت مشددة فلا وجود للإدغام فيها، فتنبهوا يرحمني الله وإياكم. خلاصة هذا أن هذه الحروف 16 لا بد فيها من أمرين: أن توجد في آخر الكلمة الأولى لأنها هي الحرف المدغم، ولا بد ألا يوجد فيها موانع من الموانع الأربعة، وهو مانع التشديد، ومانع أي ثقل، ومانع الجزم، ومانع التنوين، وألا تكون تاء مخاطب. يشرع بعد ذلك مباشرة هو لفها أي جمعها، ثم بعد ذلك سيقوم بنشرها، ولكن النشر سيكون نشر مشوش وليس نشر مرتب، يعني لن يرتب لنا المواضع على حسب ما ذكرها في الباب السابق. فبدأ مباشرة على حسب ما يمليه الوزن والقافية، فقال: فزحزح عن النار الذي حاه مدغم وفي الكاف قاف وهو في القاف أدخلا. أشار إلى أول موضع وهو حرف الحاء، لا يدغم في القرآن الكريم إلا في موضع واحد: فزحزح عن النار. إذن الحاء تدغم في القرآن الكريم في قوله تعالى: وزحزح عن النار، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة. إذن هذا هو الموضع الوحيد الذي تدغم فيه زحزح. إذن مباشرة يتم إدغام الحاء في العين في هذا الموضع. ما سوى ذلك لن نبرح عليه عاكفين، لا وجود للإدغام، بل لا بد من الإظهار في هذا المقام بالذات. إذن أول حرف هو حرف الحاء، ثم انتقل بنا إلى حرفي الكاف والقاف. يدغم الكاف في القاف، وتدغم أيضا القاف في الكاف باعتبارهما حرفان متقاربان. إذن وأعطانا المثال فقال: خلق كل شيء لق صورة. إذن خلق كل شيء لق صورة. إذن خلق كل إدغام القاف في الكاف، وكذلك لق صورة كذلك إدغام الكاف في القاف، بشرط: وأظهر إذا سكن الحرف الذي قبل أقبل، وفي نسخة أخرى أقبل. إذن من شروط إدغام القاف في الكاف، انتبه، ألا يكون الحرف الذي قبل القاف ساكن في هذا المقام. لذلك قرأ العلماء بعدم الإدغام في قوله تعالى: وفوق كل ذي علم عليم، لا وجود للإدغام في هذا المقام، فتنبه يرحمني الله وإياك. إذن المسألة إدغام القاف في الكاف والكاف في القاف لابد أن لا يكون ما قبله ماذا؟ ساكن. والشرط الثاني مهم جدا، ولفتة مهمة جدا ها هنا، هي مسألة عند إدغام القاف في الكاف. نحن نعرف أن القاف هو حرف استعلاء، لأن القاف هو حرف الاستعلاء، لأنه أصلا فيه تفخيم، لكن عندما تدغم القاف في الكاف لا وجود لصفة الاستعلاء، لا وجود لصفة الاستعلاء، بل لا بد من ماذا؟ من التضحية بصفة الاستعلاء إلا في موضع واحد في كل مواضع القرآن الكريم، في قوله: ألم نخلقكم. فإن العلماء قرأوا بالوجهين ها هنا، بالإدغام مع بقاء صفة الاستعلاء، وبالإدغام مع عدم البقاء، وكلا الوجهين مقروء بهما في هذا المقام، وحذف الاستعلاء أقوم وأشهر في هذا المقام بإذن الله عز وجل. ثم بعد ذلك انتقل بنا إلى حرف آخر وإلى موضع آخر، فقال: وفي ذي المعارج تعرج. الجيم مدغم، إذن تعرج الملائكة، المعارج تعرج الملائكة. إذن ها هنا إدغام الجيم، إدغام في ذي المعارج، إدغام حرف الجيم، فإنه يدغم في قوله تعالى: ذي المعارج تعرج، فإنه يدغم في هذا المقام لأنه يعني من الحروف المتقاربة. الموضع الثاني أشار إليه بقوله: ومن قبل أخرج شطأه، كذلك أخرج شطأه فآزره. إذن ها هنا تدغم الجيم في الشين أيضا كلاهما، ولا تدغم الجيم، لا تدغم الجيم فيما بعدها من الحروف المتقاربة إلا في هذين الموضعين، فتنبه يرحمني الله وإياك، ولا نظير لهما في القرآن الكريم. كذلك أشار بعد ذلك إلى حرف الشين، فقال: وعند سبيلا شين ذي العرش مدغم، وضاد لبعض شأنهم مدغما تلا. يشير إلى حرفين اثنين، وهو حرف الشين في قوله تعالى: إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا.
إلى ذي العرش سبيلا. إذا مباشرة تدغم الشين ها هنا في السين، وأيضا تدغم الضاد في الشين في موضع واحد فقط، فإذا استأذنوك لبعض شانهم. إذا ها هنا لا نقرأ أو لا يقرأ السوسي بإظهار الضاد، وإنما بإدغامها في الشين. ثم أشار بعد ذلك إلى وفي زوجت سين النفوس ومدغم له الرأس شيبا باختلاف توصلا. إذا ننتبه إلى حرف السين بالذات. حرف السين له موضعان في القرآن الكريم قرأ فيهما الإمام السوسي بالإدغام. الموضع الأول باتفاق وإذا النفوس زوجت، فيقرأ وإذا النفوس زوجت هكذا بإدغام السين في حرف الزاي. أما الموضع الثاني اشتعل الراس شيبا، هنا له الوجهان الإدغام وعدمه. أيهما يقدم سيأتي هذا في تحريراتنا التي سنقرأها رسالة شيخنا الإمام العالم المقرئ الشيخ النحاس رحمة الله تعالى عليه، ونبين المقدم في الأداء في هذا المقام. ثم بعد ذلك ينتقل بنا باختصار، هذه كلها عبارة عن تفريعات، الغاية منها ما هي؟ بيان ما تم لفه في الحروف 16 التي قلنا بأنها حروف متقاربة يقرأ فيها بالإدغام بتلك الشروط الأربعة، ولكن في مواضع معينة لا بد من اعتبارها في هذا. ولاحظوا معي تقريبا كل هذه الأحرف التي مرت علينا وجدنا فيها موضع أو موضعين، إلا ما تعلق بإدغام القاف في الكاف أو الكاف في القاف، ففي كل مواضع القرآن الكريم ما عدا إذا كان ما قبل القاف ساكن فإنه لا قراءة فيه بالإدغام. بارك الله فيكم. الآن انتقل بنا إلى حرف عظيم من الحروف الذي هو من أكثر حروف القرآن إدغاما فيما بعده، وهو حرف الدال. فقال وللدال كلم. عندما نسمع كلم معناه كلمات مرتبة أو حروف راعي كلمات في أولها حرف، ذاك الحرف هو الذي سيدغم فيه الدال، وهي ترب سهل ذكى شذا. إذن عندنا التاء، الدال تدغم في التاء، وكذلك في السين، وكذلك في الذال، وكذلك في الشين. ضفا ثمة، إذن ضفا الضاد، ثم الثاء زهد أي الزاي، صدقه، إذن كذلك الصاد، ظاهر أي الضاء، ثم بعد ذلك حرف الجيم. إذن هذه الحروف كلها حروف 10 يدغم حرف الدال فيها، والأمثلة كثيرة جدا. المساجد تلك، عدا السنين، القلائد ذلك، كذلك شاه الشاهد، كذلك من بعد ضراء، كذلك من كان يريد الثواب، تريد الزينة. المواضع كثيرة جدا كلها يعني مبثوثة موجودة في مواضعها. نحفظ قاعدة أن الدال تدغم في هذه الحروف 10 إلا ما تعلق بشرط مهم جدا أشار إليه بقوله ولم تدغم مفتوحة بعد ساكنين. إذن هنا موضع وحيد فقط لا يصح إدغام الدال في تلك الأحرف فيها. متى؟ لم تدغم مفتوحة بعد ساكنين. إذا كانت الدال مفتوحة وقبلها حرف ساكن في هذا المقام فإنه لا يجوز إدغام الدال في الحروف التي بعد ذلك. مثال ذلك بعد ذلك لا يصح الإدغام، بعد ذلك زنيم، كذلك آل داوود شكرا. إذن هذه المواضع ها هنا لا يصح الإدغام فيها. لماذا؟ لأن الدال مفتوحة وما قبلها ساكن، فتنبه يرحمني الله وإياك. كلها لا، ما عدا ما تعلق بحرف التاء يجوز، انتبهوا معي، إدغام حرف الدال في التاء مطلقا، سواء كانت الدال متحركة أو قبلها ساكن أو لم يكن ذلك. معناه أن شرط أن تكون الدال متحركة وقبلها حرف ساكن يشترط في كل الحروف 9، ما عدا حرف التاء فلا يشترط فيه، وإنما يصح الإدغام مطلقا في هذا. لذلك قرأ العلماء من بعد ما كالتزيغ، رغم أن الدال مفتوحة وقبلها الألف ساكنة، ولكن يقرأ الإمام السوسي بالإدغام فيها. كذلك من الأمثلة في سورة النحل مثلا من بعد
توكيدها. إذا لاحظوا الدال ها هنا مفتوحة وقبلها العين ساكنة، ولكن نقرأ فيها بإذن الله عز وجل، ولا ثالث لهذين الموضعين في القرآن الكريم. الخلاصة في كل هذا، ونترك تفصيل بقية شطر هذا الباب إلى جلسة أخرى حتى لا نطيل على طلبتنا الكرام، أن باب إدغام الحرفين المتقاربين تعلق بكلمة واحدة بحرفي القاف والكاف، مع شرط أن لا يكون ما قبل الكاف ها هنا ساكن، وأيضا لا يوجد أن توجد ميم، أن يوجد بعد الكاف ميم جمع، وأضفنا لها كلمة طلقكن فإنها معتبرة في هذا المقام بالذات. كذلك عندنا ما تعلق بإدغام الحرفين المتقاربين من كلمتين، عندنا 16 حرف. هذه 16 حرف تدغم إذا كانت هي الأولى في الحرف الذي يأتي بعدها في أول الكلمة، باعتبار جملة من الموانع لا بد من اعتبارها، ألا تكون منونة وألا تكون مشددة وألا تكون تاء مخاطب، فإنها في هذا المقام بالذات لا يجوز إدغامها. بارك الرحمن فيكم، وضربنا لكم بعض الأمثلة. سيأتي بإذن الله عز وجل تفصيل بقية الحروف الأخرى في جلسة أخرى. نسأل الله لنا ولكم التوفيق والسداد، وإلى لقاء آخر نستودعكم الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.